السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لانتروديكسيون أو سيونس إيكونوميك ولا لانتروديكسيون على الإيكونومي، ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس اس 1 إيكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، اي أوسي pour les étudiants ديال اس 1 ديال ليسونس فوندامونتال. دونك لا بارتي d'aujourd'hui سي لا بارتي نيميرو 40 اللي غتكون الابيزود رقم 5 ديال لي بونسي إيكونوميك. غنكملو لي بونسي ديال ليكول كلاسيك. غنشوفو دابا دافيد ريكاردو. دونك pour David Ricardo, c'est un économiste anglais, الجنسية ديالو anglaise. La vie ديالو تزاد في 1772 ومات 1823. L'ouvrage ديالو Principe de l'économie politique et de l'impôt publié في 1817. دونك غنشوفو لي تيوري ديال دافيد ريكاردو. نبداو بلا تيوري الأولى اللي هي la théorie de la valeur. Donc David Ricardo a متفق مع Adam Smith concernant la valeur d'une marchandise est déterminée par le travail. D'accord? متفق aussi مع Adam Smith بأن la valeur كاين جوج الأنواع ديال la valeur d'usage et la valeur d'échange. هو زاد شي حاجة أخرى. شنو زاد؟ قال لنا بأن لي بيان فيهم جوج الأنواع. كاين لي بيان ريبروديكتيبل اللي كيتنتجوا par l'industrie كينتجوا بالصناعة، وكاين لي بيان نون ريبروديكتيبل يعني ما كيتصنعوش بالاندستري. بوغ لي بيان نون ريبروديكتيبل باغ لاندستري ما كتصنعوش الصناعه او ان فالور كي ديبون دو لا رارتي. يعني مثلا هذوك لي بيان اللي ما كيتصنعوش، شي بيان مثلا كنلقاوهم في لا ناتور لا فالور ديالهم مرتبط بلا رارتي بالندره، يعني ان بيان اللي هو غار كيكون الثمن ديالو طافي. باغ كونطخ بوغ لي بيان ريبروديكتيبل باغ لاندستري، لي بيان اللي كيتصنعوا بالصناعه la valeur ديالهم dépend du travail بحال Adam Smith. Donc قال لنا بأن la valeur d'une marchandise est déterminée par le travail nécessaire à sa production, travail incorporé. Adam Smith قال لنا travail commandé، هو قال لنا travail incorporé. شنو هو le travail incorporé؟ c'est-à-dire les coûts de production، يعني القيمة ديال واحد السلعة كتحدد بالكود دو برودكسيون ديالها، يعني لا كونتي دو travail nécessaire à sa production، يعني داك le travail incorporé. Donc les coûts de production sont du travail direct، يعني durée de travail présent، et du travail interne، du travail passé consacré aux matières premières, aux équipements. يعني أن travail le coût de production ولا travail incorporé هو المجموع ديال travail direct اللي هو travail ديال الماء d'œuvre، les durées de travail، au travail indirect اللي هو la durée de travail ديال les matières premières ديال les équipements etc. Donc بالنسبة la valeur d'échange c'est-à-dire le prix، il a distingué entre deux valeurs d'échange ou les prix. كاين valeur d'échange constante ou la prix constante ou la valeur d'échange instantanée ou la prix instantané. هذا est déterminé par l'offre et la demande. Et dès que la confrontation avec le libre jeu de l'offre ou la demande sur le marché هو اللي كيحدو. وكاين واحد الفالور اللي كتسمى valeur naturelle ou la valeur normale ou la prix naturel ou la prix normal. هذا هو اللي كيديتيرميني par le travail. يعني أن الفالور ديال واحد المارشانديز اللي كنتجو عنده valeur naturelle ou la valeur normale. La valeur naturelle ou la valeur normale ou le prix naturel le prix normal هو هذاك la valeur qui est déterminée par les coûts de production, c'est-à-dire par le travail incorporé. Par contre هذاك لو بيان إلا مشيت دينا لو مارشي تقدر أن لو بري ديالو يتبدل. علاش؟ لأن لو بري ديال واحد المارشانديز البري كورون ديالو ممكن يتبدل، وهذا شكون اللي كيتحدو هذاك لا كونفرونطاسيون entre l'offre et la demande. شوفوا دابا دوزيام تيوري هي لا تيوري دو ريبارتيسيون. دونك دافيد ريكاردو راه بحال ادم سميث، يعني قال لنا ان لو ريفوني كيتقسم ل 3 فاكتور. اول حاجه السالير، لي سالير كي ديبون دي بري دو برودوي دو سبستانس يعني المواد المعيشيه. السالير خصو يكون مرتبط بلي بري ديال لي برودوي اغريكول سيرتو لي بلي القمح. الرونت يعني لو بري دو ليزاج دو لا تير، هذا il dépend de la fertilité de la terre، الخصوبة ديال الأرض. يعني إلا واحد الأرض اللي هي خصبة دونك الغون ديالها كيكون مرتفع، واحد الأرض اللي هي موان فيرتيل كيكون الغون ديالها ناقص. إي أوسي لو بروفي اللي هو لو ريزيدو دو روفوني، يعني داكشي اللي كيبقى من لو روفوني. دونك دابا نشوفو واحد لا تيوري اللي هي لا تيوري دو لا رونت فونسيير، يعني داك الغون داك البري دو ليزاج دو لا تير اللي كياخدو
دونك هذا دافيد ريكاردو دار لنا واحد لاناليز كوم سوي. انا تاع لكم في هذا الشيما هذه باش تفهموا مزيان. دونك جوج ديال جهات، كاين الطريق الاول على الطريق الثاني. بدا لكم بهذا الطريق الاول. دونك قال لنا كاين الا كانت اوغمونطاسيون دو لا بوبولاسيون، الا تزادوا السكان، مي كي تزادوا البوبولاسيون راه البرودكسيون اغريكول كتزاد، لان تزاد السكان خاصنا نزيدوا لا برودكسيون اغريكول سيرتو لو بلي القمح. دونك الا تزادت لا برودكسيون اغريكول سيتادير ان عندنا يوقع عندنا واحد لوغمونطاسيون ديال لا كولتور، هي الزراعه، لا كولتور دو تير موان فيرتيل، حيت المنتوج الزراعه يكون كثير. دونك هنايا الاراضي خاصنا بزاف الاراضي، دونك هنا نوليو اننا نزرعوا اراضي اللي هي اقل خصبه. دونك هاد الاراضي اللي هي قليله الخصبه الخصوبه هذه يعني كتحتاج مصاريف بزاف، خاصهم هادوك لي زونغري، خاصهم دوك لي زونغري هما دوك داكشي اللي كيديروا الارض باش تعطي كثر، خاصو يدير ليها واحد لي فور كبير باش ينقيها ويدير ليها بزاف د الحوايج. دونك هادشي غيخلي بان لي برودوي دي بري لي بري دي برودوي اغريكول غيتزاد، البلي غيتزاد. علاش؟ لاننا ولينا كنجوجو بزاف ديال لي تيغ، دونك كنخلصو غونط وكنخسرو عليها الفلوس باش نزرعوها. دونك هادشي يخلي لي بري دو برودوي اغريكول يتزاد. من جهه اخرى الزياده ديال لا بوبولاسيون يعني يتزادنا لا دوموند، يتزادنا لا كونسوماسيون. دونك الا تزاد لا دوموند كنعرفوا بان في لو مارشي مي كيكون لا دوموند كثر من لوفر كيتزادوا لي بري، يعني هادشي غادي يؤدي للزياده ديال لي بري ديال لي برودوي اغريكول ديال لو بلي. دونك الزياده ديال لي بري دو برودوي اغريكول لو بلي عنده جوج ديال التاثيرات. غيزيد لنا لي سالير، علاش؟ لان قلنا لي سالير ديبون دي بري دي برودوي دي سبستانس المواد المعيشيه. دونك غيتزادوا لي سالير اي اوسي غيتزاد الغونط. علاش غيتزاد الغونط؟ لانهم يتزادوا السالير، غيتزادوا المواد المعيشيه البرودوي ديال المواد المعيشيه، وهذوك لي بروبريتير فرونسي غيطلبوا انهم يخلصوهم اكثر في ليزاج دو لا تير. او اوسي سبب اخر علاش غيتزاد الغونط، لانه هذوك لي تير اللي هما بلي فيرتي غيكونوا غاليين، دونك غيتزاد الغونط. دونك الزياده ديال الغونط والزياده ديال لي سالير يؤدي ان البروفي ينقص. دونك الى نقص لو بروفي غيكون عندنا واحد ليطا ستاسيونير دو ليكونومي، يعني لا كرواسونس بلوكي. لا كرواسونس بلوكي يعني واخا حنا كنزيدو نزرعو دي تير سيبلومونتير كنلاحظوا بان البروفي كينقص. هذه كتسمى ليطا ستاسيونير دو ليكونومي. دونك ليطا ستاسيونير دو ليكونومي هي état li la production ou le profit diminue à cause de l'augmentation de la population, de la rente foncière et des salaires de produits de substance. شوفوا آخر théorie هي la théorie des avantages comparatifs اللي هي le commerce extérieur, commerce international. Donc Adam Smith عنده avantage absolu. دافيد ريكاردو عنده افونتاج كومباراتيف. شنو كيقول دافيد ريكاردو في لا تيوري ديالو؟ كيقول لنا بان chaque pays doit se spécialiser dans la production et l'exportation du produit dont il dispose de l'avantage comparatif. يعني اي دوله خصها تتخصص في الصناعه والتصدير ديال دوك السلع اللي عندها فيها افونتاج كومباراتيف ولا افونتاج غولاتيف بحال يعني هادوك لي برودوي dont les coûts relatifs sont inférieurs par rapport aux autres pays يعني بلي كومبيتيتيف. يعني هادوك السلعه اللي كتنتجهم بواحد الكو غولاتيف ماشي كو دو برودكسيون. ادم سميث كيقول لنا كو دو برودكسيون، دافيد ريكاردو كيقول لنا كو غولاتيف. يعني هادوك لي كو غولاتيف تيكون inférieur par rapport aux autres pays. لي كو غولاتيف سي غير بلي كومبيتيتيف، يعني هادوك لي برودوي اللي ممكن انها تنافس بهم في لو مارشي انترناسيونال. دونك نشوفوا دابا هنا واحد ليكزامبل باش تفهموا مزيان هذا. دونك نجيو لهاد ليكزامبل ديال دو بيي اللي هما لونجلتير اي لو بورتوغال. عندنا دو بيان اللي هو لو دراب اي لو فان. دونك الا جينا نشوفوا الحساب لا تيوري ديال ادم سميث، الحساب ادم سميث، الحساب ادم سميث افونتاج ابسولي، افونتاج ابسولي. شنو غنلاحظوا؟ غنلاحظوا بان بلو دراب شكون اللي عنده افونتاج ابسولي؟ البرتغال. وبالنسبه لو فان البرتغال عندها كو
ناقصين في دو دراب وعندها كون ناقصين في لو فان برتغال. دونك على حساب ادم سميث راه لونجلتير doit exclure de commerce international. لونجلتير ما عندها حتى شي افونتاج ابسولي، دونك خاصها تخرج من التجاره الدوليه. ولكن دافيد ريكاردو قال لنا ان هاد لونجلتير ممكن تشارك في التجاره الدوليه عن طريق لا تيوري ديالها. شنو كيدير دافيد ريكاردو؟ كيحسب لي كورولاتيف، الكورولاتيف ديال ان بيان بارابور ا لوطر. كيفاش غنحسب الكورولاتيف مثلا ديال الدراب؟ غنشد كورولاتيف، ندير لكم هنا غنشد 100 غنقسم على 120. يعني كنشد ان بيان غنقصد دابا لونجلتير 100 مقسوم على 120، 100 مقسوم على 120 عطاتينا 0.83. لا ميم شوز هنايا غنشد 120 مقسوم على 100 نقلب عطاتني 1.2. ها هو الكورولاتيف دو لو دراب بارابور او 20 هو 100 على 120. كورولاتيف دو 20 بارابور او دراب هو 120 مقسوم على 100 1.2. هنا لا ميم شوز 90 مقسوم على 80 عطاتينا 1.125. وهنا 80 مقسوم على 90 نقلب عطاتينا 0.88. دونك الا جينا نقارنو على حساب الكورولاتيف، دونك على حساب ريكاردو افونتاج كومباراتيف، شنو كنلاحظوا؟ الا جينا بوغ دراب شنو غنلقاو بان الكو relatif d'Angleterre est inférieur au coût relatif de Portugal. شنو يعني اش؟ يعني ان انجلترا عندها افونتاج كومباراتيف في لو دراب. الا جينا نشوفو الفان كنلاحظوا بالنسبه لو فان نلقاو ان الكو ريلاتيف عند البرتغال انفيريور او كو ريلاتيف عند لونجلتير. يعني شكون اللي عنده افونتاج كومباراتيف في لو فان؟ هو البرتغال. دونك البرتغال عندها افونتاج كومباراتيف. دونك على حساب لا تيوري ديال دافيد ريكاردو راه البرتغال خاصها تخصص، يعني البرتغال ما غاديش تخصص في لو دراب. شكون اللي غيتخصص في لو دراب؟ هو لونجلتير. علاش؟ لان كورولاتيف اقل. شكون اللي خاصو يتخصص في لو فان؟ هو البرتغال اللي عندها كورولاتيف اقل. ها هما دونك هاد لا تيوري ديال دافيد ريكاردو راه il permet d'augmenter la production mondiale. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون اللي شرحت لكم فيها لي تيوري ديال دافيد ريكاردو. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنخدم لكم اخر بونسور كلاسيك اللي كاينين هما جون باتيستي اي روبرت توماس مالتيس، باش ابخي نشوفوا ان شاء الله لي ماركسيس لي نيو كلاسيك اي لي كينيزيان. دونك اوفر.